الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله في السر والعلم. وبعد، سنتحدث في هذه الخطبة حول موضوع مواقف من سيرة سيدنا عثمان رضي الله عنه. إخوة الإيمان، حديثنا اليوم عن رجل حكم المسلمين بالعدل والإحسان، وسار فيهم سيرة سيد الأنام، وإنه كان مثل صاحبيه أبي بكر وعمر رضي الله عنهم في الإحسان والتقى والعلم والهدى. إنه عثمان الخير، إنه عثمان التضحية بالنفس والنفيس، إنه عثمان بن عفان رضي الله عنه. لقد جمع الله لعثمان رضي الله عنه من الفضائل ما جعله في الدرجة الثالثة في الخلفاء الراشدين. تزوج بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم رقية رضي الله عنها، فلما توفيت زوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم بنته الثانية أم كلثوم. فلما توفيت أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو كان عندنا أخرى لزوجنا بها عثمان.
رضي الله عنه. ولقد بشر النبي صلى الله عليه وسلم عثمان بن عفان بالجنة أكثر من مرة. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في حائط من حيطان المدينة، أي بساطينها، فجاء رجل فاستفتح، فأذن له الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: افتح له وبشره بالجنة. قال: ففتحت له فإذا هو أبو بكر رضي الله عنه، فأخبرته بما قال صلى الله عليه وسلم. ثم جاء رجل فاستفتح، فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: افتح له وبشره بالجنة، فإذا هو عمر رضي الله عنه. ثم جاء رجل فاستفتح، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افتح له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. فأخبرته بما قال، فحمد الله ثم قال: الله المستعان. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. إخوة الإيمان، ولقد كان عثمان رضي الله عنه من السباقين في الإنفاق في سبيل الله. وقد كان عثمان رضي الله عنه صاحب ثروة عظيمة وجاه في قريش، لكنه استعملها لنصرة هذا الدين. فعن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: شهدت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحث على جيش العسرة، فقال عثمان رضي الله عنه: يا رسول الله، علي 100 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. ثم حض رسول الله صلى الله عليه وسلم على جيش العسرة، فقال عثمان: يا رسول الله، علي 100 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. ثم حض رسول الله صلى الله عليه وسلم على جيش العسرة، فقال عثمان: يا رسول الله، علي 300 بعير بأحلاسها وأقتابها في سبيل الله. فنزل رسول الله صلى الله عليه المنبر وهو يقول: ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. رواه الترمذي. وقد كان رضي الله عنه سباقا في الطاعات، وقد كان زاهدا عابدا خائفا من الله عز وجل، يكثر تلاوة القرآن، وكان يقول: لو أن قلوبنا قد طهرت ما شبعت من كلام ربنا. وقد كان رضي الله عنه أشد حياء من العذراء في خدرها. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعا في بيته وهو كاشف عن فخذيه أو ساقيه، فاستأذن أبو بكر رضي الله عنه فأذن له وهو في تلك الحال، ثم استأذن عمر رضي الله عنه فأذن له وهو في تلك الحال، ثم استأذن عثمان فجلس وسوى ثيابه فأذن له. فلما سألته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها فقال: ألا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى
آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، فلقد كانت شهادة عثمان بن عفان رضي الله عنه شهادة فاجعة للأمة. حاصره الأوباش من الخوارج في داره، فعرض عليه الصحابة أن يدافعوا عنه، فمنعهم عثمان وأمرهم بالانصراف حتى لا يتسبب في قتل غيره، لأنه يعلم أنه هو المراد لا غيره. فلما تقرب الأوباش أمر بإحضار مصحف، وبدأ يتلو المصحف حتى قتلوه في تلك الحال، ويدعو ودم عثمان قد سقطت في مصحفه على هذه الآية: فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. إخوة الإيمان، إنه من مناقب عثمان رضي الله عنه وإنجازاته العظيمة أنه جمع أهل الإسلام على حرف واحد في المصحف، وسبب ذلك أن صحابيا جليلا حذيفة بن اليمان رضي الله عنه رأى في غزوة من الغزوات أن الناس يختلفون في المصحف ويجهل بعضهم بعضا، فركب حذيفة إلى أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه وقال: يا أمير المؤمنين، أدرك هذه الأمة قبل أن تختلف في كتابها اختلاف اليهود والنصارى. فجمع عثمان رضي الله عنه الصحابة وشاورهم في هذا الأمر، وأمر بكتابة مصحف زيد بن ثابت رضي الله عنه، فكتب لأهل مصر مصحفا، ولأهل الشام مصحفا، ولأهل اليمن ومكة والبصرة والكوفة مصاحف، ثم أبقى عثمان رضي الله عنه مصحفا واحدا لنفسه. فهذه هي مناقب عثمان رضي الله عنه، وهذه جوانب من سيرته. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا قوي يا عزيز. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم كن لهم ناصر ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم داوي جرحاهم، اللهم أطعم جائعهم، اللهم فك أسراهم. اللهم عليك بالأعداء اليهود الغاصبين المحتلين، فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لتحكيم شرعك وللعمل بسنة نبيك. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، ووصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.